صحه الصوت ما كاينش. راه يلاه عاودتو دابا هادشي اللي كنقول ليه تسمعيه ديريكتومون. ميرسي بوك ميرسي بوك. دابا مزيان الشباب، جو كخوا كو سي اوديبل. نعاود عاوتاني نديرو نفس العمليه، نبارطاجيو مع دوك الكسالى اللي كانوا مشاو. طاقيو لي الاصدقاء. كنت كنقول واحد المسائل مهمه جدا، ولكن تاتي الرياح بما لا تشتهي السفن، طلع البدر علينا. Je vais recommencer depuis le commencement لان درت واحد المساله مهمه في لا ميثود دو طرافاي اللي كنديرو. مساله مهمه جدا هادشي اللي قلت ولا اللي غنعاود نقول دابا، باسكو ملي كنخدمو ان شابيتر فما كنخدموش دو فاسون ايزولي على لي لوسون دو لونغ. فملي كنخدمو الشابيتر راه كنخدموه وكنشوفوا لي بيست دو كيسيونمون اللي يمكن يكونوا، ودا كنربطوه بلي كيسيون دو لونغ. كيسيون دو لونغ كيكونوا مرتبطين بلو تكست بيان سور، ما نقدرش نخدم ليكستري بوحدو ها هو ولا لي لوسون دو لونغ ها هما نو، باسكو في الامتحان لا لوسون دو لونغ اي انيرونت ان اكستري اي ريلاتيف ان اكستري، مرتبطه بواحد النص ولا بواحد لا فراز من واحد النص. داكشي علاش كنخدموهم بلي دو على فوا. فوالا داك نبداو نطلعي عليا كنت كندوي بوحدي بحال شي زيزون معليش. هادشي اللي هضرت عليه ملي كنقولوا سيرتو لو داني جور دان كونداني كي تي نوفر اللي فاهم يدار بزاف او نيفو د لا لونغ. خصكم نبداو نديرو واحد المساله باش تكون كتراجع، فما تقدرش تقول اليوم غنراجع لي شابيتر. اسمع ليا مزيان بما دخلوا هاد الاخوان ياك. اغلبيتكم اللي كيبغي يراجع لي شابيتر شنو كيمشي يدير؟ كيمشي يدير دي ريزومي. دابا انا نعطيكم كيفاش تخدموا، تبدا معايا مزيان على الشيء نقول لك باش تعرف كيفاش تخدم. عاد كاين واحد لابارتي سميتها لابارتي لونغ ياك، وعاد كاين بارتي سميتها بارتي اجير، يعني دي كيسيون ديالاش ديال بوين دو في. وعاد كاينه حبيبه الجماهير لا برودكسيون اكريت، لا برودكسيون دو ليكري اللي هي لا برودكسيون اكريت كما كنعرفوا حنا en français. En France on l'appelle la production de l'écrit. معليش هنا كل واحد فيكم يقول غندير ريزومي. هاد واحد في هذا المجال كيدير دي ريزومي سو فورم دو شيما. On a le lieu, on a le temps, on a l'événement, on a les sentiments, on a les personnages. كنصح بك كلام ديالك. انا كندير ليفينمون هنا، on a les personnages, on a les sentiments, on a les impacts, les causes, les effets, les influences. ملي كدير لي شيما فعقلك كيستوعب بطريقه احسن. شنو ملي كدير لي كولور وداكشي. غنسولك دابا واش ملي كتلقى ريزومي انت فهمتي الشابيتر، واش ديك الفهمه ديالك الشابيتر كافيه؟ هذا هو السؤال اللي خصك دوز ليه. نتوما دابا تكونوا كتسمعوني، ما نبقاش نعاود مره، ما نقدرش نعاود مره واحده اخرى هادشي اللي قلت. واش كتسمعوني دابا؟ ريبونديزي. صافي طاقيتو للشباب. C'est très parfait. Alors je vais désactiver les commentaires وتبعوا معايا في هادشي اللي نهضر عليه لان مابقى والو وتشري. اي دوكو مابقاش الوقت بزاف. هاد الوقيته اللي نديرو فيها حنا لا غوميزون كوز فايقوا شويه الكونسيونس ومن بعد نعطيكم لا مابقاش بزاف. دابا نتوما غديروا بروغرام على حسب ان مازال لينا 60 جور. غنحيدو لنا مازال لينا واحد نديرو واحد 23 جور ديال رمضان ياك، وكاين واحد فيها ديك 15 جور ديال ناري ما حافظتش، ناري ما قديتش ناكل وداكشي. هذيك 15 في شهر 6 لان الامتحان غيكون في لو 15 جوان، يعني 15 6 مع 8 الصباح. غتحيد اللي ما كيبريباريش في رمضان فهو كيضيع عليه فرصه كبيره انه يبريباري. سي سور انه بدينا بعطله
هذه مساله من جهه واحده اخرى قبل الفطور ولا مورا الفطور ولا مع الفجر ولا مع نامبورط كيل مومون راه خصك تبريباري راه حقيقه هذه خصها دار à n'importe quel moment, في n'importe quelle situation, avec n'importe quelle humeur. خاطكون راشقه مريض ما خاصك تبريباري تسال نورمال لان 30 يوم ملي غيسالي رمضان غتبقى شهر سالينا غتبقى شهر. ملي كنقول شهر راه فيه 4 ديال المواد فيها 16 درس اجتماعيات جو كخوا تزادوا ليدوكاسيون اسلاميك وفيه العرب لي لوسون ديال الدروس اللغويه كذا عاد الفرونسي بلي 3 اور لي لوسون دو لونغ لا برودكسيون ايكريت لاناليز طويل. دونك ديروا ان بروغرام خدم البروغرام وإلا ما كانش عندك بروغرام غير خدم بعدا دير خدم ويجي البروغرام من بعد يقدر يجي بوحدو. اما باش تكون جالس لا غادي نقاد ليها لا ان شاء الله غادي نقاد ليها بلانا ما غتقاد حتى شي حاجه. الوغ عندنا الميثود الاولى اللي قلت لكم كاين اللي كيدير لي ريزومي. دابا سول راسك السؤال الثاني اشنو استفدتي من الريزومي؟ عرفتي الشابيتر علاش كيهضر؟ شابيتر 2 انا نشرحو لكم دغيا. شابيتر 2 لو كونداني رجع دار ان روتور اون اريير باش يوصف لنا كيفاش تستقبل الحكم ديالو. هيا النغاب ديالك الدارجه وداكشي فهمتي ياك. ولا عطيتك شي امتحان في الشابيتر 2 انت عارف علاش كيهضر دار عاود الى الخلف باش يهضر لنا على لا سونطونس ديالو كومون il a vécu لو مومون ديال لو بروسي كيفاش عاش الدعوه القضائيه ولي سونتيمون اللي كانوا عنده. مزيان ها هو الريزومي. Le narrateur fait un retour en arrière pour nous raconter ses perceptions et ses sentiments lors de son procès et surtout le moment décisif, ça veut dire le moment où il a entendu sa sentence. واش فهمتي؟ مزيان خاصك دوز لاكسيون. لاكسيون شنو هي؟ هاد الشيماتيزاسيون دير لي سونتيمون ديالو ملي خدا الحكم ديالو فين كان لو ليو لو طون شكون اللي كان لي بيرسوناج ليفينمون ايتترا. تسلمنا مزيان. دابا خاصك تجي تلاقيها بلا لونغ. Vous savez que le rapport ديال la langue عندها un rapport trop étroit avec le sens. نعطيكم مثال بسيط. مؤخرا كانوا اللي كيقراو عندي خدمنا واحد الامتحان اللي عقلتو وكان فيه كيلي ليفي ان افي وليفي سي ا بو بري ليكيفالون ديال لا كونسيكونس نتيجه او تاثير. وكانت عندنا في لو تكست j'observais ce spectacle étrange pardon avec une attention avec une avidité avec une curiosité si avide si palpitante si étrange que je m'étais oublié moi-même. عندنا سي que aussi que قريتو في الكاتريام سي ليكسبرسيون ديال لا كونسيكونس. دونك وانت كتقلب على السؤال ديال ليفي جات هاد سي كو باسكو لا ريبونس je suivais ce spectacle avec une curiosité si attentive que je m'étais oublié moi-même. يعني ليفي ديال انه بقى كيشوف داك السبيكتاكل حتى نسى راسو. وهذه هي لا ريبونس ديال لا كيسيون ديال ليفي. باش تكونوا فهمتوا لا فيغور دو ستيل مثلا les figures de style ملي كيقول je suis resté immobile perclus paralysé gradation بقيت ساكن perclus نص مشلل paralysé بقيت مشلل. ça montre quoi? ça montre la terreur et le choc. يعني عندها un rapport avec le sens. يعني عطونا figure de style et gradation quel sentiment traduit-elle؟ شنو السونتيمون اللي كترجم؟ ça traduit le choc la terreur etc. فهمتوا العلاقه اللي بيناتهم. هذا نجي اما الكيسيون ديال ليفي فهي بلو كومبلكس بزاف التلاميذ ما كيقدروش يجاوبوا عليها لان الا بقيتي في السطح ما غتجاوبش عليها. نعطيكم مثال واحد اخر. غتجي هنايا غتجي لي كيسيون دو لونغ اي اجي هادو ساهلين هادو جوج النقاط فابور خصك تعرف تجاوب عليهم خصك تاخذهم تو سامبلومون باسكو اون فو دونغرا ان كومبورتمون ان اتيتود شي حاجه كاينه في لو تيكست نسولوك عليها شنو بان لك التصرف ديال فلان ممكن تجيب حتى بلاصه فلان شنو غدير etc. Donc je réponds en une phrase et je donne une justification en une phrase. Il y a deux phrases qu'on a point. C'est les questions de point de vue, il y a les deux dernières questions. Juste c'est le khari. غتجي الريزومي ديالك وغدير ان ريزومي اناليتيك. تصنت ليه اناليتيك غادي ندير بارتي سونتيمون ياك هاي سونتيمون باش كيحس لا تيرور. غادي نجي اونتر دو غيوم غندير واحد لا فراز شنو هي جو سوي ريستي ايموبيل تا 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 هذه شنو هي سي اون غراداسيون. غراداسيون شنو سونتيمون كتبين لا تيرور وانا كي غتكون درتي ان ترافاي اناليتيك. و سو تروف-t-il لو ليو سو تروف ا بيسيتر وغادي ندير فرق بين جوج ديال لي ليو ديفينمون ليو ديكريتور ونبقى غادي بحال هكا. اما باش تمشي تقرا وتحفظ ريزومي اكسكوزي موا لي بيرسون كي mémorisent les résumés sont des élèves stupides. Excusez-moi pour le terme, mais ne récitez pas à cœur les résumés. ما تحفظش صاحبي واش اجي نعرض عليكم واحد الريزومي حفظته واش عندكم شي عقل ولا ما عندكمش؟ واش الامتحان يقول لك اجي ولدي عطينا انت الريزومي ديال هذا الشابيتر؟ jamais de la vie depuis mes prémices mon premier pas dans le métier jamais شفت امتحان فيه اجي ولدي عطينا الريزومي. هذه من جهه تفكرت بزاف د الحوايج غنبقى نقولهم.
Les questions des situations de passage. Est-ce que vous voulez que le texte il fait partie du roman à thèse de Victor Hugo ou que vous voulez que Victor Hugo c'est un écrivain français né en 1800? Ouais, je voulais que la date de naissance et le lieu de l'écrivain. C'est une question à part entière. Ou sauf اللي كيقولوا هذا الهضره عرفتي كتولي تلمح المصحف اللي راه انت كتجاوب على شي كيسيون اللي ما تحطاتش يعني انت كتقول من شي بلاصه ولا كدير شي بلان ولا انت ما شارفش الضو ديالك دابا كيكونوا بزاف ديال التساؤلات. Je réponds uniquement à la question. عندي situe le passage dans l'œuvre dont il est extrait. Alors je dis que le passage est tiré de l'œuvre هذه وهذا l'écrivain ديالها le genre à la date de pub. فقط. مثلا le dernier jour d'un condamné, je dirais que le passage que nous tenons entre les mains est un extrait du roman à thèse Le dernier jour d'un condamné de son écrivain Victor Hugo publié en 1829. درت لا سيتوياسيون دو باساج لان كنمشيو بداك المنطلق ديال في الامتحان كيحطوا لك ان تيكست اللي ما كيكونش لتحت شنو ديال من واش انتيغون واش ديرني جور خصك تحدد هذه بارتي 2 خصك دوز ليفينمون بريسيدون شنو وقع قبل من هذا لو تيكست اسكو vous avez compris la chose شنو وقع قبل من لو تيكست فين كاين لو ناراتور وكتعدد بيان سور لي كيسيون ديال سيتوياسيون دو باساج راه هما دي كيسيون متعددين ما كاينش ان سول تيب ان سول موديل دو كيسيون فوالا البرودكسيون حكيت راه خدمت جواب وحده غنهضر عليها في لا ديرنيير بارتي دونك حاولوا تخدموا دو فاسون انتيليجونت خدموا بطريقه ذكيه انا جو سوي با كونتر دير لي ريزومي وانا احسن تيب دير لي ريزومي هو لي ريزومي اللي كدير انت واللي كديروا حنا في الكور باش فهمتوني ملي كنفهموا ان شابيتر فاحنا كنجيو شنو شفنا في هذا الشابيتر قسمنا لو تيكست اون دو فيه كذا فيه هذا شنو السونتيمون اللي فيه ها هما شنو هما لي شون ليكسيكو اللي فيه ها هما هاد لا فراز اش من روجيستر ليتيرير ها هي شنو لي في ديال هادي واش فهمتوني دونك غادي دير ليفينمون ها الحدث ياك بسيط لي سونتيمون بلي فيغور ديالهم المسائل لي توناليتي ها التوناليتي والجوستيفيكاسيون ديالهم لي بيرسوناج ها الانفلونس ديالهم لا فول فهمتوني بحال هكا بدات وهادشي اللي قلنا راه باش تبداو ديروا باش تستهلك بلا ما باش عرفتي علاش لان هذاك اللي كيمشي يحفظ لي ريزوم راه كيدير راه كيضرب تماره وي ولكن شنو استفاد هادشي اللي بغيتكم تفهموا باغ كونطخ واحد يقدر يخدم 4 تسوايع بهذه الطريقه ويجي واحد يخدم ساعه بطريقه ذكيه دقيقه جدا لان نتوما كتحضروا في لي كور في القسم ديالكم يعني كتاخذوا واحد 70% خاص غير تكمل في الدار دقيقه كيوجه كي اورينتي ديك الخدمه ديالو ساعه راه كافيه بطبيعه الحال جو دي با كو ساعه كافيه لان الامتحان ما كنتيش كتخصص واحد ساعتين في النهار خصك تسميها الجهوي بعد هادي وساعه كل يومين خصك تسميها الفرونسي لو كنقول لك دابا المينيموم اللي ما كيخدمش خصو يدير هادشي غادي نبدا الشابيتر 2 ركزوا معايا لو شابيتر 2 باش غنبداو الشباب ركزوا معايا دابا بالاخر ونرجعوا لفقره نصائح في اطار صباحيات لو روتور اون اريير هاد لي نهار ماشي باش تخلعوكم ملي كنقول لكم بقات لكم السي ماشي باش تخلع انت لا باش تحفز وتخدم لان كتقول وصافي ما بقى والو راه غير شهرين نضرب فيها تماره وحتى البريباراسيون راه بحلاوتها ملي كتسهر وكتخدم وكتدمر وكتعيا من البريباراسيون راه كتحس بواحد لا فيرتي سيرتو ديك لا نوت اللي غتكافئ ديك البريباراسيون اللي درتي ونتمنى والله نسال الله عز وجل ان يوفقكم جميعا لو روتور اون اريير ولا غادي نشوفوا في الشابيتر 2 لو بروميير روتور اون اريير اللي كنسميوه في لا لونغ دي سوسيولوجي فلاش باك لو فلاش باك عوده الى الخلف مي في لو لونغاج ليتيرير كيتسمى ان ريسي ريتروسبكتيف عقلوا عليه rétrospectif ça vient de rétrospection rétrospection بمعنى عودة إلى الخلف rétrospection داكوغ كاين واحد لو تيرم واحد اخر ليتيرير علاش استاذ كتكثر عليه هاد لي تيرم لان في الامتحان تقدر تحط لك شي تيرم من هاد لي تيرم اللي قلنا rétrospection on appelle aussi analepse rétrospection flashback retour en arrière récit rétrospectif ça veut dire la même chose غادي نرجعوا للور كنقول نرجعوا للور ça veut dire que حنا في لو مومون بريزون وغنعاودوا على شي حاجه اللي ديجا دازت في لو باسي سي لو روتور او باسي ليفينمون اللي غيكون عندي في ليكستري شنو هو ليفينمون اللي غيكون عندي هو لو بروسي الدعوه القضائيه je vais pas écrire les termes en arabe sur le tableau mais غنشرح العربيه لو بروسي الدعوه نشوفوا كيفاش داز الدعوه ديال لو كوندامني دونك طيب غنبداو بلا ديوري ديالها لو بروسي لا ديوري 3 jours كنقولوا 3 jours ça veut dire 3 jours et 3 nuits صافي 3 jours
Maintenant, je vous invite à faire la différence. Le lieu. En fait, le narrateur. Où se trouve le narrateur? Même chapitre 1. Le chapitre 21, le narrateur se trouve à Bicêtre. Le narrateur, qu'est-ce qu'il fait à Bicêtre? Il fait deux choses. Il est en train d'attendre. Il est en train d'attendre. Et il est en train d'écrire. Attendre quoi? Attendre le pourvoi en cassation. La première décision qu'il avait prise une fois à la prison, c'est qu'il s'est pourvu en cassation. Le pourvoi en cassation. Et aussi, il est en train d'écrire pour deux raisons. D'accord? Mais je vais vous faire maintenant, on a un lieu. Le lieu qui est ou le lieu des événements. Le lieu des événements. Par exemple, la question est où se trouve le narrateur par rapport aux événements racontés. Fin qui est le narrateur مع الأحداث اللي كيعاودها. فين كاين هو في ديك الأحداث اللي كيعاود لينا. فهاد لو retour en arrière. Bien sûr, ici, on va dire qu'il se trouve au tribunal. واسمها bien sûr la salle d'assises. La cour d'assises. La cour d'assises ou bien la salle d'audience. Donc, les deux premières nuits, il n'a pas pu dormir. Deux sentiments se dégagent. Les deux sentiments. La terreur et l'inquiétude. Et pourquoi des sentiments bizarres? La terreur, ou l'inquiétude, il est inquiet. Il est inquiet sur son avenir. Il est inquiet sur son avenir, sur sa sentence. وقلق على المستقبل ديالو واش غيدير واش غيتعذب واش غادي يتشد في الحبس واش هذه مسألة. Le temps اللي غادي نكونوا فيه c'était par une belle matinée d'août. Voilà, donc le matin أول حاجة اش من شهر حنا اش من saison l'été اش من شهر août c'était par une belle matinée d'août وعاد عندنا à 8h du matin. نقولوا على هذه à 8h du matin غيسمع الحكم ديالو. والحكم bien sûr في le langage judiciaire عندنا sentence بمعنى حكم sentence كملوا ليا arrêt verdict ونقدروا نقولوا حتى jugement بمعنى حكم الحكم. وهنا الحكم شنو هو؟ l'arrêt qui sera prononcé c'est la peine de mort. La peine de mort. الحكم الإعدام. La peine de mort. هنا غادي نشوفوا الشباب اللي غيكونوا عندنا des personnages. On est حنا في la cour d'assises في المحكمة ديال la cour d'appel, la salle d'audience, on est au tribunal, donc يكونوا عندنا des personnages اللي غنسميهم le personnel judiciaire. يكون عندنا les juges, les avocats, les procureurs du roi وكذا الملك. غيكونوا عندنا les jurés اللي هما اللجنة غيحكموا عليه اللي الرقم ديالو شحال هما 12 جوري. وهذه سي اون ريميز ان كوز دو لا ديموكراسي. كيفاش غنشدو قوم ديال عباد الله نازلوا منهم 12 وهادو غيقولوا هذا يعيش هذا يموت. دونك سي اون ريميز ان كوز دو لا ديموكراسي ديال الديمقراطيه. ما يمكنش يمثلوا الديمقراطيه. غادي يكون عندنا لو غريفي. نقولوا على هذا لو غريفي هو اللي غيقرا ليه هو اللي غيقرا الحكم في الاول. وعاد لو بريزيدون الرئيس ديال المحكمه هو اللي غادي il va confirmer bien sûr la sentence finale. ou bien sûr في المحكمه غادي يكون عندنا la foule. اللي ما كيعرفش هذا لو تيرم لا فول سي ان انسومبل دو بيرسون. حشد جماعه الناس بزاف ديال عباد الله. بيان سور يصير لا فول كيقصد بها فيكتور هيغو لا سوسيتي. وديما ملي تلقاو ان تيكست وكيهضر فيه على لا سوسيتي المجتمع وحشد ولا عباد الله بنادم فتما كيكون عندنا لو روجيستر ساتيريك باسكو لو كونداني ا مور كريتيك لا سوسيتي دو فاسون فيولونت. بزاف ديال لي تخي تخيل ما عنده يدار كيجي يتفرج شخص وكيطالبوا بالاعدام ديالو قبل ما يقول الرئيس انه يتحكم بالاعدام كلشي كيبدا يغوت كونداني ا مور. في لو تيكست غادي نلاحظوا مزيان بلي عندنا لو شون ليكسيكال لي دومينون هو لو شون ليكسيكال. باقي ما شرحتش ليكستري باسكو بقات لي هاد لابارتي قررت نكتب فيها شون ليكسيكال باش نمسح نعاود نكتب داكشي كيما خصو يتكتب. الوغ لو شون ليكسيكال اللي غادي نلقاو دومينون سي لو شون
de la mort. Champ lexical de la mort. Là, quand tu as il y a des termes, écrivez-moi ces termes. Un homme cadavre qui venait s'abattre sur les bancs de la salle d'audience comme des corbeaux autour d'un cadavre. Un corbeau. Corbeau, بمعنى جمع ديال الغراب دي كوربو غربان واخيلا كادافر بمعنى جثه في الاخر كلشي غيولي بان ليه بحال شي كفن كوم ان لانسل زيد شنو كاين اخر عندنا فونتوم اشباح عندنا لا مور فوالا شون ليكسيكال دو لا مور وعندنا لو شون ليكسيكال ديال ليفوندرون دابا ركزوا معايا مزيان غادي نقسموا الاكستري نقسموه طويل غادي نقسموه لجوج ديال لي بارتي دابا غيجيو عندنا لو كونداني غيفيقوه باش يمشي للمحكمه باش يسمع الحكم ديالو صافي غادي نشوفوا ما قبل الحكم لا بارتي بري جوجمون et la partie post-jugement. Avant la sentence du condamné, كيفاش كانوا les sentiments ديالو, l'état d'âme, ou après la sentence ديالو, comment était son état d'âme. Et pour cela, je vais effacer le tableau. Qu'est-ce que c'est vous معايا? J'effacerai le tableau. Donc, axe الأول avant le jugement. Axe 1. Avant la sentence. Sentence رقناها بمعنى حكم. هادشي اللي بغا يدير فيكتور هيغو في هاد الشابيتر سي كيل فولي كاسي لوريزون داتون كيصدم داك المشاهد رسم لك واحد الجو مالي مفعم ديبوردون دونتوسيازم اي ديسبوار مفعم بالحيويه وبالنشاط وبالامل عرفتي شنو رسم لك واحد الموند كلشي فيه متفائل لدرجه ان انت وانت كتقرا لو تيكست ما غاديش تتوقع بلي غيحكموا على السجن بالاعدام دونك هنا اشنو غادي نقولوا افون لا سونطونس غتكون اون اتموسفير ماشي دو جوا mais c'est une atmosphère d'espoir. Amen, espoir. C'est une atmosphère d'optimisme. Optimisme. تفاؤل. تفاؤل. Amen. تفاؤل لأنه إحنا bien sûr كنتسناو لا سونطونس. أي. نتسناو الحكم. هو متفائل. mais bien sûr كيكون عنده un sentiment اللي هو l'inquiétude. قلق ما عرفش واش غادي الجليلات الاولين ما نعسش الليله الثالثه نعس غير بالعيا من اللي فاق فيقو غير بزاف غيديو باش يسمع لا سونطونس ديالو غتكون اون اتموسفير ديسبوار هاد لاتموسفير ديسبوار كيفاش بينها لنا لو ناراتور ديالنا اترافير كوا اترافير لو شون ليكسيكال ديالاش شون ليكسيكال ديالاش دو لا ناتور شون ليكسيكال دو لا ناتور فيه دي رايون سوليي اشعه الشمس رايون soleil, réverbération, prisme, plante, fleur. De la fleur, oui. Les gars rayons de soleil tracés ça et là, les lumineuses croisées, tantôt allongées sur le parquet, tantôt brisées sur l'ongle, etc. Ouais, c'était pas une belle matinée d'août, صباح زوين. اشعه ديال الشمس ضاربه لي ريفيربيراسيون انعكاس ديال الشمس لي روفلي د سوليي في الارض وغتكون واحد الوريده صفراء كيطلب من الشجر اون فوا كيفكر بلي غيقدروا يحكموا البنادم كيبقى يشوف في هذيك الوريده اون فلور اللي هي اون فلور جون اللي كانت بيان سور اون سورس دو كوا اون سورس ديسبوار ان اسبوار مورتيل هذا كيتسمى امل قاتل لان عطاتو امل هذاك الجو هو غيقولها inondé d'air et de soleil il me fut impossible de penser à autre chose qu'à la liberté مالي مفعم بالهواء هذه سيت اون ميتافور الهواء بالشمس صعيب عليا اولا مستحيل نفكر شي حاجه اخرى من غير لا ليبرتي اللي هي لو تيم تاعي لو تيم دو لا ليبرتي الحريه هادشي كنخلاه بيان سور لان لو شون ليكسيكال ديال لا ناتور الطبيعه فهو مرتبط بالحريه دونك هاد الشون ليكسيكال ديال لا ناتور ولوبتيميزم ديال ولا بيانفيونس ديال لو كونداني ديالنا غتعطينا بيان سور اون اتموسفير ديسبوار اي دوبتيميزم امل وتفاؤل كبير امبوسيبل من بعد غادي تحت واحد لا سيتوياسيون où il est obligé غادي يوقف في بلاصتو il va nous décrire bien sûr la foule etc غيوقف في بلاصتو غيقول la salle était claire pardon comme pour une noce la salle مضويه بحال اللي كيتشعل تما
etc. D'abord, il nous arrête la partie interprétation. Pour entendre la sentence, mais il est obligé d'interpréter les grimaces du personnel judiciaire. فهو ما عارفش بغا يحكموا عليه هما ساكتين دونك اضطر باش يحلل كيفاش الوجوه ديالهم دايرين. Elle était dans l'obligation de le faire باش يعرف au moins باش غادي يحكموا عليه مثلا. فهنا هاد l'interprétation فيها كنلعبوا بلي ليميت ديال la focalisation interne. Et vous savez que durant toute l'œuvre, vous allez constater que la focalisation dominante, c'est la focalisation interne. Parce qu'on a un seul personnage, le condamné à mort, ou le personnage principal qui s'amuse le jeu, donc point de vue narratif interne. Mais là, c'est les limites de la focalisation interne, لأن ما كانش عارف باش غيحكموا عليه. Donc بدا l'interprétation اللي كيحل اللي مفوجئهم. كيفاش غيوصف les juges كيفاش غيوصف le président كيفاش غادي يوصف les jurés اللجنة ديال المحكمة. Les juges au fond de la salle avaient l'air satisfaits. كانوا راضين مرتاحين. Le président avait quelque chose de bon et de calme. كان طيب وكان calme زعما مرتاح. Les jurés paraissaient blêmes et abattus. Blêmes et abattus. Les jurés mais لاحظوا معايا. البريزيدون كان الوجه ديالو ضاربه فيه واحد شويه الشميسه كان كيبان طيب ومكالمي هادو كيبانوا راضيين يعني ما كتبانش فيهم بلي الله حكموا على شي حد بالاعدام وهادي لا فراز اللي غيقول من بعد rien dans leur contenance n'annonçait des hommes qui venaient de porter une sentence de mort. Contenance بمعنى aspect هيئه حتى حاجه ما في الهيئه ديالهم كتوحي لك بلي هاد الناس يلا حكموا على شي حد بالاعدام. هاد لا فراز ça montre bien sûr que le narrateur ne pensait jamais à la probabilité de sa condamnation. يعني impossible يقول لك هادو الله يحكم على شي حد بالاعدام ودير بحال هكا مرتاحين. هنا هذا كان بون كان هادو بليم زيان باتشو مي رومارك ملي قال هادو كيبانوا وجههم شاحب وكيبانوا حزينين كائن فهو باش ربطها. مي سيتي بروبابلمون دو فاتيك دافوار فيي توت لا نوي غير يمكن حيتاش سهروا الليل كامل. وهنا شنو بغا يبين بلي هادو واخا كيبانوا كاعين راه ماشي كاعين على قبل عام مي هادو كاعين حنا قبل حيتاش عياو. دونك هنا on va souligner qu'il y a une indifférence. La مبالاة. Ils sont les personnels كاملين ils sont indifférents, insensibles à la douleur du condamné. ما مهتمينش ما كيحسوش بالمعاناة ديال الكلام. يتعذب ما يتعذبش هما كيديروا خدمتهم بصح. فوالا. ندوزو بارتي 2. بارتي 2 اللي عندنا هي لا لاكس الثاني ابخي من بعد ما غيسمع الحكم ديالو صافي دونك لاتيتود ديالو غتبدل دو ابخي لا سونطونس غادي نبدلو لا سونطونس بفيرديك باش تبقاو عاقلين شي شويه لا واعسه لو فيرديك داو حتى هو كيعني الحكم بطبيعه الحال لو فيرديك ابخي لو فيرديك كاع داكشي اللي قلنا غيتقلب منا غتولي عندنا اون اتموسفير دو ديزيسبوار كان كيشوف الامور بواحد الزاويه زوينه وريضه والشمس داخله ودوك لي كاي غايون سولاي غادي يبداو يبان ليه هذوك لي كاي غايون سولاي وديك لي فلور غيبانوا ليه دو لا كولور ديال لانسول كلشي غيبان ليه شاحب بحال اللون ديال شي كفن دونك ديجا ولا كيعتبر راسو مات ولكن كنسميوها لا مور سامبوليك موت الرمز غتولي عندنا اون اتموسفير وغنبداو بلي سونتيمون ليفوندرمون انهار لان اخر حاجه كان كيتوقع هي يحكموا عليه بالاعدام ملي يحكموا عليه بالاعدام انهار صاحبنا. On parle aussi de déchirement. Le déchirement, تمزق تشرق من الداخل. D'accord. Frustration. إحباط. D'accord. وكلشي غيبدا يبان ليه شاحب، كلشي غيبدا يبان ليه صفر، حتى حاجة ما تبقى عندها معنى. وشنو غادي يقول؟ ركزوا معايا مزيان هنا. Je distingue entre les choses et moi comme une clôture. Entre le monde et moi. ولا غيميز بينو jusqu'à l'arrêt de mort كان كيتنفس عادي عايش بحال عباد الله. ملي تنطق عليه داك الحكم انه غيموت ولا واحد الحاجز يحول بينه وبين الاشياء. Je distingue entre le monde et moi comme une clôture كحاجز. من بعد غيسميها نياج. هاد الحاجز يعني انا وليت ديجا il fait partie des morts. ولا كيشوف دي فونتوم جوني. ديجا il fait partie des morts. ولكن كنسميوها لا مور سامبوليك. انهيار بيان سور التمزق انهار صاحبنا. وغتولي عندنا une atmosphère de désespoir. Yes. غتولي عندنا une atmosphère de pessimisme. Pessimisme. تشاؤم. Yes. انهيار etc. انهار.
Mais attention, le moment de la narration, le président il a rapporté seulement sa réaction. La réaction comment dirais-je, et une sueur glacée est sortie de tous mes membres. Je m'appuie au mur pour ne pas tomber. Déjà quand j'ai l'avocat, madame Mohamed, وقال لي بلي انا ما عارف والو على القضيه ديالهم ولكن باغي يحيدوا لك لا بين دو مور ويقدروا يعطيوك لا بريميديتا باغي يحيدوا لك لا بين دو مور ويعطيوك لي ترافو فورسي باسكو يا با لا بريميديتاسيون ما كاينش القتل العمد دونك يعطيوك غير الاعمال الشاقه دونك غتكون عندنا هنا اون اوكازيون باش نقارنوا بين جوج ديال لي بين جوج ديال الاحكام. Et le narrateur semble préférer la peine de mort. Le narrateur كيفضل la peine de mort على كيفضل la peine de mort على les travaux forcés. علاش؟ لانه il va moins souffrir. وهنا شنو بغا يوصل لنا فيكتوري وشنو هو l'argument qui a été développé ici. L'argument c'est que la peine de mort ne donne pas l'exemple. On peut remplacer la peine de mort par les travaux forcés. Par exemple, الاعمال الشاقه اللي كان قال ليه راه غيحيدوا لك القتل العام دونك غادي يعطوك غير الاعمال الشاقه. شنو قال لي الناراتور ديالنا بلوتو 100 فوا لا مور كنفضل الموت 100 مره اللي هي اون ايبر فوالا بلوتو 100 فوا لا مور كنفضل الموت 100 مره على دوك الاعمال الشاقه. صافي ندير كو لا بين دو مور راه مابقاتش كتخلع ما بقاتش كتعطي مثال فهمتيني. يعني هنا لا عوضنا لا بين دو مور بلي ترافو فورسي فمحتمل انها تعطي مثال المحتمل انها تعطي ليكزومبل فوالا. في شي لايف غادي نخدموا لي زارغيومون ديال لا بين دو مور كونتر بور شي حاجه بحال هكا. نشوفوا 12 ولا 13 نديرو شي فوت يلا نشوفوا الشابيتر 12 ولا الشابيتر 13 صوتوا في لي كومونتير شوفوا الشابيتر 12 ولا الشابيتر 13 يلا. دوز 13 واش نديرو شابيتر 12 ولا 13 ولا بجوج اي نتوما فاهمين اللعبه كلشي مشى ل 13 دونك عندنا 5 13 4 12 نبداو ياك نبداو جو vous rappelle هاد اللايف هذا راه ما غاديش يبقى مسجل دونك واخا نبداو 12 ولا نمشيو ل 13 هو اللي ان بو ديفيسيل. نهضر على 11 12 دو فاسون اورال. 11 le narrateur ديالنا ما جاش نعس il n'a pas pu dormir à cause de la souffrance morale, il souffrait de l'insomnie, donc il a décidé de se promener dans son cachot, il a pris sa lampe et il a décidé de partir à la découverte des murs de son cachot. اكتشف شنو مكتوب في دوك الحيوطه لقى لي فيهم des graffitis, des écritures, de dessins, de figures bizarres, رسومات غريبه كتابات سميات هادو ما كيهمونا. فبدا كيكتشف غادي يلقى واحد الشقلوبه شويه يلقى بوريس فيف لومبرور لا ريبوبليك بقى كتابات لكل واحد خاصكم تعرفوا بلي لو كونداري ديالنا كاين في لو كاشو ديالو. وهاد لو كاشو سي ان كاشو سبيسيال. هاد لو كاشو سي لو كاشو هو الزنزانه الانفراديه ديالنا غير ديال لي كونداري امور. دونك اي حاجه كانت مكتوبه تما فغيكونوا كتبوها لي كونداري امور لي سبور غيبقى يقلب حتى غادي يطيح في ليماج ديال لي شافو لا غيوتين. طيح ديك الصوره ديال لا غيوتين بقينا درتو هذا الشابيتر درتو درتو معكم في اللايف اللي فات صافي سالينا من المشان 13 شابيتر 13 تبا ما مزيان تا هو طويل هاد الشابيتر مهم جدا من الشابيتر اللي كيتحطوا بزاف في الامتحان. ليفينمون كوم داب ايفينمون و بيان سور حتى هو فيه روتور اون اريير لان باش كيبدا جي فيو سي جور باسي اون شوز ايدوز الايام اللي فاتوا شفت واحد الحاجه خايبه اون شوز ايدوز. L'événement هو le ferrage des forçats.
ferrage. Adna force. Force, ce sont des personnages. Nous pouvons des galériens, des bagnards. Vous savez, les forçats, on met les prisonniers condamnés aux travaux forcés. Les les forçats, les galériens, les bagnards. Les forçats. Vous savez, ferrage, c'est ferment, l'action de mettre du fer. Je ne sais pas si le fer est là. Le fer, on met les chaînes, la chiorme, on met les colliers. On met les chaînes et les colliers de voyage. Le bain est tout là, comme on s'est tombé de la mèche. Après, même que je ne peux pas de façon libre, les nègres de l'arbre. Donc, il y a l'aghlal, comme a dit une élève. هنا في العنق ديالهم وفي يديهم كيربطوا مع بعضياتهم وبما ان الحياه ممله في الحبس في هذا الشيء هذا بالنسبه للسجناء العاديين فهو ان سبيكتاكل كيتفرجوا فيه اللي هو سبيكتاكل سو فورم دو 3 زاكت الوغ غادي نكونوا فين حنا اوني ا بيسيتر ياك حنا في بيسيتر الكونداني ديالنا il va assister à un événement. J'ai vu ces jours passés une chose hideuse. باش بدا l'extrait chose une chose hideuse. A-t-il chose nous dire chose qui l'événement. Ou hideuse, c'est une modalité dépréciative, dévalorisante. Hideuse, ben c'est un donc l'événement du chef, c'est un mauvais événement. D'accord? Mauvais souvenir. Donc l'événement du ou un événement khayb. Faire le lieu de l'événement, bien sûr, le condamné se trouve à Bicêtre. Lieu, c'est la cour de Bicêtre. C'est la cour de Bicêtre. Masrah, elle était à peine jour, le temps. Bien sûr, Narkam, un spectacle, Narkam. Victor Hugo a sorti le spectacle de la métaphore de le théâtre. Il va nous décrire un spectacle en 5 ou bien en 3 actes. Et il a réussi l'événement, un spectacle, art masrahi. Donc, je n'ai la métaphore اللي درنا هنا هي la métaphore ديال le théâtre qu'on appelle la théâtralisation. Théâtralisation يعني نشد هي la dramatisation. أنا نشد شي حدث عادي ونجعل منه قصة. نرجعو لها قصة يعني ندير فيه دي زاكت ندير فيه ممثلين ندير فيه كذا. ملي كنقولوا théâtralisation فحنا خاصنا لي سبيكتاتور الناس اللي غيتفرجوا ياك الشباب وخاصنا اون سين خشبة وخاصنا بيان سور دي زاكتور ممثلين ديالنا اللي غادي يبدلوا هذا العرض هذا. نبداو بلا سين. فين هي لا سين؟ هي لا كور دو بيسيتر. هي لا كور دو بيسيتر الساحه ديال بيسيتر. داكور؟ لي سبيكتاتور المشاهدين هما لي بريزونيي لي نورمال لي بريزونيي نورمال بريزونيي المسجونين العاديين اولا حتى اللي كيتسناو النوبه ديالهم لان هذا الشيء بالنوبه. ومعاهم شكون اللي غيكون كمشاهد كاوبسيرفاتور غيكون لو كونداني ا مور ديالنا غنسميو لو ناراتور باش ما نكتبوش بزاف تبع الاختصار. لي زاكتور ممثلين هما هاد مساخط الوالدين اللي هما لي فرصه. داكوغ هما لي فرصه. مزيان. غادي نخدم معكم في الاخر لا برودكسيون كيت شويه ديال لي بلان وداكشي. دابا غنجيو للمفيد. ناراتور ديالنا فاق على ان بروي باش بدا لو تكست champ lexical du bruit. Champ lexical le bruit. Et la prison était pleine de bruit. C'est une métaphore. On entend ouvrir et fermer, carillonner les trousseaux de clés entrechoqués à la ceinture du geôlier, et des voix s'appeler et se répandre. Voilà, qui ont ça. Aïe, le geôlier, je nous c'est aujourd'hui qu'on fait les forçats qui doivent partir demain pour Toulon. اليوم غنديروا الحديد لي فورسا اللي غيمشيو غدا. هذا ان سبيكتاكل واش بغيتي تشوف وي طلع له واحد لا سيلول زنزانه فيها شرجل وكيطلع لكم غيبدا يتفرج فوكاليزاسيون زيرو ولا فوكاليزاسيون انتر. مزيان. اول حاجه غيديرها هي اون فوا يوصل ديك غيطلع لا كور دو بيسيتر كي فا ديكريغ لا كور دو بيسيتر يوصل ديك الساحه ديال بيسيتر. Ou la cour de Bicêtre, une description dévalorisante. Description dévalorisante. D'accord? Rien de plus nul, de plus misérable, de plus dégradé.
بؤسا حقيره هاد البلاصه خايبه كاتريب الفاساد واحد البلاصه خايبه داكوغ هي لا ديسكريبسيون اللي دار كان عندنا 3 ادجيكتيف نو ميزيرابل ديغرادي حقيره وضيعه ايتترا غيدوز دابا لو سبيكتاكل ياك لو سبيكتاكل ça va être un spectacle en 5 actes bien sûr ملي كنقول spectacle en 5 actes يعني غيدخل فيه حتى الشابيتر 14 دابا غندير غير 3 spectacle en نخليوها ساهل نديرو هنا 14 5 actes اول حاجه غادي يجيو لي فورس صراحه اول حاجه غيجيو غادي لا سيورم لي شين غيجيو الحراس لي غارد سيورم هما لي غارد كي سيرفي لي غاليريان غيجيبو مع بسناس لداك الشيء غيقادوهم في لاكور ديال بيساخ دابا غيجيو لي فورسا ولاكس الاول ديالنا حنا 1 لاريفي دي فورسا 2 ملي غيجيو لي فورسا كيفاش غيوصفهم voilà que 2 ou 3 portes basses vomir presque en même temps des hommes et nuées d'hommes hideux dégueulés et hurlant كتصاوبهم comme étant des hommes hideux رجال خايبين بشعين وحوايجهم مقطعين والبيبان تقيوهم هذه سي اون بيرسونيفيكاسيون دي بورت فومير يفتح الباب خرجوا بحال تقي هذاك الباب و سي اون بيرسونيفيكاسيون ملي غيجيو لي فورسا غادي يتقادوا في هذوك الصفوفه هنا كاينه ليكزاميناسيون باغ لي ميدسان ما غنهضرش على ليكزاميناسيون باغ لي جيولي غادي يفحصوهم لي ميدسان داكوغ غيفحصوهم لي ميدسان اون ايدو و بيان سور ملي كيدخلوا راه سبيكتاتور السجناء الاخرين كيتفرجوا من كرياجات ملي كيدخلوا لي فوق صافا كلشي غودوبلومون دو جوا فرحانين بحال ملي كيدخلوا لي الممثلين شي بياس شي سين ديال لو تياتر هما كيفرحوا كيبداو يعايروا فيهم كيدعيو ليهم دي زامبريكاسيون دي زيكلا دو جوا دي فوالا ليكزاميناسيون بان الفحص هنا كيفحصوهم لي ميدسان قلبوهم فوالا واش هذا صالح ما صالحش وهذا بيان سور ça ne constitue pas un acte réel ce n'est qu'un protocole غير بروتوكول هذا لان ما يمكنش شي واحد كيرجعو كيلقاو كلشي مزيان كلشي صالح كلشي غيمشي يدير الاعمال الشاقه ما كاينش البدع هذه من جهه فهنا هذوك لي فورسا مساكن كيحاولوا يلقاو ايزيسي داليغي او بيان دو بريتوندر كيلكو اكسكوز دو سونتي كيلقاو شي عذر صحي لا جومب مواتوز لا مان فوالا ميتولي كيحاول يقول لا مفدوع لا عرج لا ولكن كلشي كيلقاو مزيان وديك لا بريتوندو انفيرميتي كتمشي غير كيدعي انه مريض باش ما يمشيش ولكن ما كتصدقش ليه ديك اللعيبه دونك البارتي الثالثه جاو شفناهم واش صالحين ما صالحينش لو فيراج هنا كيديروا له بالحديد وهذه وصفها لنا غاتور ديالنا كوم ايطون اون سين افريز هما مقادين اون سين افريز هما مقادين فكيجي واحد هاز دوك لي كولير كيقادوهم ليهم هاز لي زونكلوم دوك المسامر كيحط وكيضرب بالجاد يقدر يتزعزع راسو هكا ولا هكا يطير ليه راسو كجوز الهند كما قال فوالا كما قال فيكتور هيغو سي اون سين افريز مروعه مخيفه جدا مي بيناتهم بين ليكزاميناسيون باغ لي ميدسان هنايا والفيراج غتكون واحد لا سين باتيتيك اون فوا بيان سور ملي غيجيو فهما غيعطيوهم دوك لي شين وغيعطيوهم حتى الحوايج غيبدلوا الحوايج باش يوليو معروفين هذوك دي بانيار دي غالير فاين فوا غيحيدوا الحوايجات ديالهم ابين لي فورسا سو سونتيل ديبوي دو لور فيتمون غادا تصب عليهم الشتا واحد الشتا قاسيه ان بلوي فين اي بينيترونت فوالا ديك الشتا اللي غتصب عليهم اون افيرس بغزاره غتعطينا واحد لا سين باتيتيك هما عريانين كتصب عليهم الشتا وجههم غيوليو لور فيزاج دوفيان فيولي ولاو وجههم مزرقين لور دون كلاكي سنان ديالهم كيتقرقبوا لور جومب سون ترو شوكي الرجل ديالهم وهادي بيان سور سي اون سين باتيتيك لان شنو عندي في هاد لا سين اللي دابا عندي لا ديسكريبسيون دي سوفرانس دي فورسا عاد ملي غنجيو هنا هما كيديروا لهم في داك الحديد ايتترا سي ان سبيكتاكل اوريبل ايبوفونتابل داكشي علاش قال بلي اون شوز هيدوز سبيكتاكل خطير هذا خايب مروع مخيف فهمتوا فوالا عندنا لا ديسكريبسيون دي سوفرانس الطريقه اللي كيتعاملوا معاهم بها كيقادهم بواحد العصا لو فيراج ملي كيديروا لهم داك الحديد هنا كيضرب يقدر يموت فيه شي واحد اللي كان عديم
وهاد ليكزاميناسيون باغ لي ميدسان اللي غيركدوا بغير ان بروتوكول وعندنا باللي بدات كتسب عليهم بالشا اللي هي اون سين باتيتيك كلشي غيخوي ديك لاكور وتبقاو هما كتسب عليهم بالشا وايماجيني دوك الحوايج اللي غيلبسوا راه كاينين في الارض يعني حتى هما فازقين صاب عليهم شو غيلبسوهم وملي غيبغيو لهم السناس بداك الشيء غيجلسوا في لابو في الغيس دونك سي اون سين باتيتيك Victor Hugo ici joue avec le registre pathétique dans le but de susciter la pitié chez le lecteur afin de gagner son adhésion انه يربح التعاطف ديالنا ويربح الانخراط ديالنا معاه ملي غيبقى فينا الشخص غنولوا حنا مع فيكتور هيغو حنا كونتر لا بين دو مور وكونتر سورتو لا مالتريتونس دي فورسا وهادشي اللي غنهضر عليه هنايا اخر حاجه في هادشي الوغ ا سو مومون حتى لهنا لو ناراتور ديالنا شنو كان ان اوبسيرفاتور داكوغ كان ان اوبسيرفاتور كان كيتفرج شكون اللي كيعاود لينا هنا كنشوف القصه من العينين ديال لو ناراتور ديالنا دونك غنسميوه ان اوبسيرفاتور راه هو اللي قالها ماشي انا قال j'observais ce spectacle étrange avec une curiosité si avide كنت كنتفرج كنت كنشاهد كان مشاهد شنو غادي يولي فيغ لا فان يولي ان اوبجي ديالاش ان اوبجي اوبسيرفي اوبجي دوبسيرفاسيون معناه الا مشينا في لا ميتافور ديال لو تياتر فهو غيتحول من كونه مشاهد لكونه مشاهد كان كيتفرج شويه غيولي كلشي كيتفرج فيه هذوك لي فورسا تخيلوا معايا دوك لي فورسا الحديد ديالهم وداك العذاب اللي تعرضوا ليه شافوه لو كونداني ا مور كرييرتيل افيك لو ريكالمون اتروس كيغوتو واو لو كونداني ا مور كاين تما تخلعوا ومني كيعرفوا لي هذا اديو كاماراد تهلا فرحان غيتعدم دخلوا لي ليدي د لا مور دابا هو شنو كان وقع ليه لو كونداني ا مور ديالنا قال جو ميتي اوبليي موا ميم بقيت كنتفرج ديك المعاناه ديالهم فهو الى اوبليي سي سوفرونس dans la souffrance des autres. Donc le sentiment اللي كان عنده هو un sentiment de pitié à leur égard. شفق عليهم نسى المعاناة واش هو دابا في مرحلة كتسمح ليه يشفق على شي حد لا ولكن هو باقي محافظ على لو كوتي هيومان il garde encore sa sensibilité حافظ على الإحساس ديالو الجانب الإنساني نسى المعاناة ديالو في المعاناة ديالهم يعني بقاو فيه مي هنا بقاو كيتنزوا عليهم و il est devenu un sujet d'ironique تعرض للموجه ديال السخريه شي كيقول لي غتموت شي كيقول لي تهلا في راسك شي كيقول لي كذا سخروا منه لسبب واحد لانهم هما غيعيشوا وهو غيموت باسكو ils allaient vivre mais lui il allait mourir شنو وقع ليه هنا هادشي غادي يتروماتيزيه غيخربق ليه لي كومبورتمون لي بيرسون الحواس ديالو غيتخربقوا ويخربقوا ليه حتى لي كومبورت غادي يضرب في الباب باغي يخرج غيتخيل ليه بلي دوك لي فورسا جايين عنده il m'a semblé entendre leur voix, leurs effrayantes voix de plus près. Être libre de les forces qui تسلقوا جايين طالعين عنده ديك لا سيلول ديالو. هنا شنو غيوقع ليه كوم كونسيكونس ديريكت ديال هادشي كامل غادي يسخف لو كونداني ا مور سي ايفانوي. علاش؟ لانه بدا كيدير عاوتاني بحال شابيتر 12 لي زالوسيوناسيون هلوسات بدا كيهلوس بدا كيتخيل شي حوايجات اللي ما كاينينش فهمتي ملي دخلت مع ديك ليدي كان تيريفي انا ندير لي سنتيمون هنا تيريفي مرعوب ايبوفونتي شوكي باراليزي تشلل تصدم لا فراز اللي قال جو نو بوي دير سكي سو باس ما نقدرش نوصل لكم باش حسيت ديك الساعه تصدم وتخلع تسمعت فيه كلشي فوالا بدا كيهلوس بدا كيتخيل بلي جايين طالعين عنده وراه ما كاينش هادشي اللي عم اللي كيبينوا بلي هادشي اللي كيشوف راه ماشي بصح سي الا دي il m'a semblé جاب لي جو كرو تخيلت فوالا نرجعوا قلنا تحول لاحظتوا شنو تقلبوا الادوار كان هو كيتفرج ولا هو كيتفرجوا فيه اللي كنسميوه بيان سور ان افي ميغوار افي ميغوار كان هو كيشوف تا ولا كيتشاف ولا هما كيتفرجوا فيه كان كيشوف واحد العرض تا ولا هو العرض لو كيضحكوا عليه لي فورسا وكيتنمزوا عليه وبقى فيه الحال قال بلي راه حنا بجوجنا بحال لا غريف اي سور دو تولون لا غريف لا بلاص دو غريف اللي غيتهدم فيها وتولون هو البلاصه اللي كيديروا فيها الاعمال الشاقه ديكو قال بلي لا غريف اي سور دو تولون et sœur de Toulon, c'est une personnification les deux catégories vont souffrir لان عندهم un destin fatal بجوج غادي يعانيو دونك علاش كيضحكوا عليا هذا عباد الله وانا تصدمت معاهم او بقاو فيا
Allez, نرجع les champs, les tonalités. Les tonalités. Tonalité. Tonalité الأولى اللي هي tonalité dominante هي la tonalité pathétique. علاش الشباب؟ لأن عندي la description de la souffrance des condamnés. Description de la souffrance des forçats. Pardon. وصف المعاناة اللي تعرضوا لها لي فورسات، صبات عليهم الشا، كيفاش داروا لهم داك الحديد، واحد المعاناة كثيرة. المسألة الثانية روجيستر اللي حاضر ديما هو لو روجيستر ساتيريك. لا ساتير النقد كينتقد. ملي كنقول سوفرونس هضرنا على لا دولور ديالهم، هضرنا على لي ديغور، هضرنا على بزاف د الحوايج. ساتيريك معناها شنو كينتقد؟ كيسكي دينونسي، عقلوا على هادشي الله يرضي عليكم، كيسكي dénoncer dans l'extrait, la dénonciation, la critique. Qu'est-ce qui est critiqué, qu'est-ce qui est dénoncé dans cet extrait? Ce qui est dénoncé, c'est la maltraitance des forçats. La maltraitance des forçats. Ce qui est dénoncé aussi, c'est tout l'univers carcéral. Ce qui est dénoncé, c'est tout l'univers carcéral. La maltraitance des forçats. La violence contre les prisonniers, c'est ou bien sûr, la remise en cause de la justice. بزاف ديال لي figure de style, antiphrase, et de ce châtiment horrible faisait une fête de famille. Il y a beaucoup d'oxymores, ricanement atroces, infernale cordialité, modestie fière, bruit sourd, certes les oxymores à l'extrait. Car écoute ça le chapitre 13, bien sûr, je connais pas الحين راه ما شفناش فيه راه هادشي ما كيتخدمش في الحلقه ديك الغوات راه شوف معايا ولدي تخربق هذا سي ان طرافاي داناليز شحال شفنا ديال الامور ياك طابلو جو كخوا مسحنا 3 فوا في هذا الشابيتر راه والله ما شفنا كلشي انا حطيتكم في الصوره بشكل عام وهضرت على المسائل الاساسيه اللي خصك تكون عارفها بشكل واضح وصريح اللي كتحطوا في الامتحانات. غنشوفوا معكم الشابيتر 19 مهم. شابيتر 19 هو شابيتر مهم. هنا هادشي ما كيتخدمش بهاديك لا فاصون ديال شوف ولدي اسمع ليا ولدي انا شي واحد يبقى يدور عليكم ملي يسالي داك الكور يدور عليكم الطاكيه يقول لكم جمعوا لنا تعاونوا معنا الله يرحم الوالدين. Ça ne se travaille pas de cette façon. Et le problème c'est que là les clients ديال هاد لو جون ديال لي لايف ولا كثير دونك ملي كيكون العرض ملي كيكون الطلب نكمل راه العرض كيكون حتى هو بلا ما نقول شي حاجه مخصوص كيكون الطلب هذاك الشيء عليه الطلب راه بطبيعه الحال غيكون العرض ديالو البال شابيتر 19 غادي نكونوا 6 الصباح 6h du matin. Faire la décoration encore une fois, le lieu, le cachot. La ville, toujours à Bicêtre. Tu vois, le narrateur va recevoir une série de visites. On va le directeur de la le directeur de la prison. La visite. Le condamné à mort et le directeur de la prison. La visite du directeur مدير الحبس de la prison. هنا الشباب هو ديجا جا عنده لو كيسوتي دو كار دخل عنده الحارس حيد الكاسكيط سلم عليا اسمح لي ديرونجيتك باش بغيتي تتغدى باش بغيتي تفطر. لو ناراتور ديالنا فهم باللي ملي قال لي باش بغيتي تتغدى فهم باللي راه ديجا بغيت تعدم اليوم. و لو ديرني جور دان كونداني عقلو مزيان. لو ديرني جور كيبدا من الشابيتر 19 مع 6 الصباح كتصوني الساعه كيجي عنده كيشوشي بعد كيجي عنده المدير الديريكتور كيدير الصحيحه كيدوز الليله راه اليوم غير كيجي عنده باش يقول ليه بلي راه سي بور اوجوردي هي لا فراز اللي غنكتب دابا سي بور
aujourd'hui. Là, toi, c'est pour aujourd'hui, bien sûr, c'est le jour de l'exécution. Le jour de l'exécution, bien sûr, je reprends le narrateur d'Yana, le frisson, la phrase, bien sûr, Tbourisha, donc le sentiment de la peur et la terreur. وهاد لا فراز راه تعاودات جوج مرات تعاودات في الاول ديال الاكسترا لانه اخر حاجه سالات في الشابيتر 18 ملي قال ليه qu'est-ce que vous désirez manger à déjeuner est-ce que ce serait pour aujourd'hui ما جاوبوش على السؤال باش بغى يتغدى قال له واش اليوم انا فاهم باش اليوم لان الفكره كدور في لوغ كامله غيجاوب عليها غيبدا في شابيتر 19 هكاك غيجي عنده المدير الحبس يسولو نقصر عليه في شويه نعاود بشي حاجه كذا il va lui demander aussi il va lui annoncer, voilà, il va lui annoncer que c'est le jour de l'exécution. Monsieur, c'est pour aujourd'hui. Bien sûr, c'est un pronom qui remplace l'exécution. Ou bien sûr, l'exécution va se faire en place de l'âge. Après, il y a une partie de live. Vote. Partie production écrite. Je suis allé les plans. من chapitre, le dernier jour qui est le chapitre 19, avec la visite du guichetier et du directeur. بس انا بغيت نحذركم منها اقسم بالله بعد المرات كنتصاطح مع دي لايف كنلقى فيهم اون بانوبلي دو فوت شي مره غادي نصيفط لهم شي ردوا بالكم من لي فوت ردوا بالكم من داكشي ديال كورونا وداكشي ديال 100% نجاح كيفاش تبريباري تجاوب في يومين ردوا البال لي فوت عبدو بارك الله فيك عبدو ميرسي بوكو بور طون باساج الشباب اخر حاجه غنديروها تصنتوا لي مزيان باش نبقاو غاديين في هاد لا سيري نبقاو غاديين في هاد لا سيري اللي رد عليكم جو فو دوموندري اونكور اون فوا كل واحد في كلشي اللي حاضرنا اللي مازالين ياخذوا سكرين شوت اللي كاين دابا اللي كنتي خديتي شي حاجه قبيله ياك كلشي بغيت نشوفها عندهم في لي ستوري باش كلشي يبدا يحضر معنا لي لايف لي زيليف ديال البروميير اني كي سون با موتيفي كي نو ترافاي با ولا سو كي ترافاي surtout ceux qui travaillent qui veulent avoir une bonne note اللي باغيين يخدموا باغيين يجيو مزيان فبغيتهم يبداو يدخلوا لي لايف اللي كنديروا مره لان ما كاينش الوقت بزاف فدو طون اوت كنبانو ملي نبانو خص الاغلبيه يستافدوا الله يرضي عليكم كلشي يدير هاد العمليه فضلا بطبيعه الحال وليس امرا كلشي ياخذ سكرين شوت ومن بعد اللايف كلشي بغيتو يبارطاجيها بواحد الشكل اللي هو تعريف فانا غنخلي اللايف ياك نخليه نخليه غدا المساء نخليه من هنا لغدا اللي بغى يرجع ليا ياخذ شي معلومه او ياخذ شي لعيبه فهو غيبقى انregistré d'ici demain inchallah صافي تشوفكم après demain inchallah si vous faites ce qui est demandé نعاودو نديرو ان لايف اللي نهضرو فيه على la production écrite. Merci de votre présence et au revoir à la prochaine rencontre. غنطلقوا دابا واحد اللايف ديال لي كاستيون بقاو فيه انا غادي نعاود